Qué jóvenes son، يعني شلونهم شباب بس بالاسبانيه. كل حركات مو. رجعنا لكم بمقطع جديد يا عزيزي وعزيزتي المشاهده. اليوم راح نرجع للسلسلة الماينكرافتيه السرفيفاليه الجميليه Qué jóvenes son، اللي راح نكمل بيها مشوار القناه، اللي راح ندعس بيها اليوتيوب، سلسلتنا الشميره survival. وهاي قدامكم راح اسوي ال map واسمي ال map، ما استعمل ولا seed، لان قبل لا اريد اصور كنت اريد اكتب افضل seed تبدي بيه مشوارك. اي والله هيك كتبت. راح اسمي ال server عنبة خنبلاقي. شلون اكتب خنبلاقي؟ عنبة قنبلاقي، يعني عنبة الخنبلاقي. صعوبة اتعامل بال hard، كذب normal، وال seed 0 1 2 4. يا رب قاع حلوة ومرتبة وارسبن على قرية، يا رب يا رحمن. لا والله، اي والله ولكم على صحراء، والله احنا على صحراء ولكم رسبنونا على صحراء. هسه شنو اسوي؟ باعوا الارنب، حتى الارنب صحراوي. اويلي باعوا البلوكات، هاي البلوكات اشوفها يم مصطفى Game Over. باع الزومبي، hello hello لو لو لو، وين اروح هسه؟ فيها الببغاية. كسر كسر يا عمو، كسر كسر. crafting، اسوي عصا، كل شيء كل شيء كل شيء. سوينا كل الادوات يا ولد. لازم الاقي لي اكل ضروري. بعد دمي خنزير، تعال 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 يا خنزير، خاف حرام. دجاجه، بس تعال باندا لك، ولكم باندا صغيروني. ببغاء، ببغاءين. هذا شو اسمه؟ زاجل، هذا طار الزاجل، هذا ببغاء عادي. ولكم باندا هالقدوته كنا راح يتفل عليه هذا. يعني ما ادري ما ادري شنو اكو هناك شباب. قرية يا قرية يا قرية يا قرية يا قرية، لقينا قرية، لقينا قرية. شلونك عمو ال villager؟ لقينا قرية. اويلي باوع بعد دلال هدوم العيد، صورة صورة وياهم. هذا تتذكروه؟ ركز علي. حلو، سرير، لقينا سرير. اقول لكم بداية موفقة. باعوا كم سرير، خل اخذ سريرين. باع ال emerald عمي، طقينا. كسر كسر كسر، خاف عيب ما يجوز، عادي كل شكو. خبز، اي والله خبز. فحم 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 فحم، لقيت حتى فحم، ولكم حتى فحم لقيت. من قايل عليه؟ ويلي هاي ذكرها حيل مهمة، هاي حيل مهمة مبينة. خل اتقايض وياهم شوية. لا هذا يبيع اكل، وهذا هم، هذا هم يبيع اكل، وهذا ما يبيع شيء، هذا وهذا. ها شنو هاي؟ 3 emerald على بنطلون. شنو عمي صعد الدولار؟ اشتريته بالغلط، كانت النية انه انا ما عندي فاشتريته. والله كلش حلوة هدوم العيد. انا وين ذبيت الخريطة؟ شباب الخريطة ذبيتها بالغلط، خاف شمرتها هنا. همزين عطوية هنا، والحماس وحيوية. خل ارتب هذا ال inventory. هسه اسوي رحلة شو اسمه يسموها تكشف، اي تكشف، اي لا تكشف شنو، دقيقة، كهفية، رحلة كهفية. يا الله هسه شلون اصعد فوق؟ شلون رسبنوا ذولا؟ ويلي كيف كيف كيف؟ مشكلة اشوف شنو مسوي كل الادوات بالخشب، كنت اقدر اختصر بس نسيت. حجمع ستاكين ما ادري ايش قد، هي هاي كلش كافية يمكن. حجمع ستاكين ما ادري ايش قد، ستاكين، سيف، هذا كلش مهم، وهذا كلش مهم، وهذا كلش مهم. هيك وهيك، حلو كلش زين. لا والله ايه هيك، سوي هاي الحركة. قام يطبخ. المشكلة ما اعرف شنو اسوي. تدرون شنو راح اسوي؟ اكل اول ستيكايه باللعبة. انا اقول راح ابني البيت. انا كنت كلش منتظر اسوي بيت، واليوم راح اسوي بيت. بس تدرون شنو راح اسوي؟ راح اسوي اول شيء اجمع شمع. حلو، هاي كم فحمه صارت عندي؟ 12 فحمه، اقدر امن بيها مستقبلي. خربنا. تتحدوني اقمز من هنا لهنا؟ ما حد قال لي. اسوي البيت هنا، هنا راح اسوي البيت، هنا اسوي البيت، اسوي 4 ب4 هيك، عرضه 4، واجهة 4، ارتفاع 6 هيك. تدرون شنو راح اجمع بعد خشب؟ اليوم ما انام الا بالبيت. اويلي دقيقة، هذا لازم اكتله. خربني متت. ارجع انام واخذ غراضي بسرعة، شو اقتل بيه؟ تطلع ملوت غراضي، لقيت غراضي كلها. هيانا هو هذا اللي اريده، هو هذا والله، هو هذا. يلا فوت، يلا معود اخذه. شلون اخذه؟ دقيقة، كل لازم اهدي. مين اخذ؟ لا لا، اطلع اطلع. اوقف. تدرون شنو راح اسوي؟ راح اضمه هذا. اكتبوا لي بالتعليقات شلون اخذه. خل اسوي بيت عمي مرتب، حتى استقباله اخلي بيه. هسه كل زين. هسه تدرون شنو راح اسوي؟ افتح بوابتين. الله، اول شيء هسه شنو احط بيه؟ ال crafting. طبعا انا عندي خوش خطه احط بيها ال crafting. هي وين هال crafting؟ واحد بصف الثاني على مود تشوف شلون يصير شكل حلو. وراه شنو اسوي؟ احط السرير. احط وين سريري؟ شوفوا الدجاجه. والله لا فوتك يمي، والله لا فوتك. وش كلبه؟ تعال. يلا ابن امك تطلعين. هذا الباب للحيوانات وهذا الباب الي، يعني للانسان. هسه واحد يكتب لي هو انت حيوان. هسه رتبنا البيت والدجاجه بعدها محبوسه. باع علي خطيه، قهرتني. باع شلون تباع علي. اتفل بوجهك هسه، اتفل بوجهك. عشان راح احط هو هذا اللي راح احلي البيت. هنا احطه. والله هنا فد شي. تدرون شنو اسوي هسه؟ اسوي سلابات. هاي السلابات هاي طبعا رفيعه، هاي للمتقشفين. باع انا طبعا اختاريت الباب يكون مزرف على مود يطب بيه ضوء الشمس، على مود حتى شبابيك راح اسوي بيه. والله لا اسوي شبابيك. ها شباك هنا وهذا شباك هنا. هسه شنو اسوي؟ اسوي شموع، اسوي شمعه. هنا احط شمعه، وهنا شمعه، وهنا شمعه، وهنا شمعة الفقر. والله عمي فد شي. بعد ديكور البيت من ورا. طبعا هذا البيت modern، اللي ما يعرف شنو modern يعني كلمة حديث. الله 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 الله. وصلنا لنهاية المقطع مثل ما شفتوا، بداية حلوة كانت، وراح اسمي المقطع البداية من البداية لين رجعنا من البداية. فهمتوا علي؟ خلصنا المقطع، مع السلامة. هاي بعدها عايشة؟ اي والله بعدها.